اي، وحده دخلت على مسلم تحكي انجليزي، باعوا. عوف عوف، انا اعرف. يلا. تعرف انجليزي مسلم؟ سولف وياه. سولف وياهم مسلم. اسمع اسمع، راح يسولف مسلم، قرب السماعه. اقول لك خالة، انا ما اعرف احكي انجليزي، اذا هاي عربي قوة مدبرها، انت ترجمي بالمترجم مالك احكي وياك. احكيها بالفصحى. بعد خالص، وين بيتكم؟ ردت. ردت، ايش قالت لك؟ اسرائيلية. نعم الله على ابو طاهر، كم غير غزة عندكم انتم. اقول لك اذا سمعيني ردي علي، بس ترد. بس قولي لي وين بيتكم؟ شنو؟ وين بيتكم؟ شنو هذا مسلم؟ لا، مازنجر. مازنجر. ديزر هذا. صدق والله، وين بيتكم؟ صدق والله قالوا، صدق والله قالوا، وين بيتكم يا اسرائيلي؟ إيه، عادي عادي عادي، ايش بيك؟ تعرف هذا مترجم. بس تجي تقول باسرائيل عشاره. لا. يا ابو علي بالاسواق، علي شيخ عباس.